انا جبتك عند البحر اهو يا كركور زي ما اتفقنا. عايزة انط في المية يا ماما. مش عاوزة مشاكل يا كركور، خليك هادي. يا ماما انا عايزة انزل المية ابلبط ابلبط. استنى بس يا كركور، البس العوامة الاول. لا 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 انا مش قادر استنى. يا كركور استنى. عاوزة ابلبط ابلبط. الحقوني مش عارف اعوم. انا جاي انقذك اهو. وسع وسع. يا ابني انا هنا عشان انقذك، بطل ضرب فيا. قول شكرا لعمو يا كركور ان هو انقذك. شكرا يا عمو انك انقذت حياتي. العفو يا ابني. المية كانت حلوة قوي. اما اروح انط تاني بقى. لا لا يا كركور.